مرحبا، يسعد اوقاتكم. اليوم بدنا نحكي عن موضوع الصبغات ونفهم كيف الصبغه بتفوت على قلب الشعره وبتغير لها لونها من جوا، وكيف خلط الالوان مع بعضها. طبعا بالماضي كانوا الناس يستعملوا اشياء نباتيه مثل الحنه السوداء والحمراء ليغطوا الشعر الشايب الابيض، او لحتى يغمقوا الالوان. وكانت خياراتهم كتير محدوده، والاشخاص اللي شعرهم غامق كانوا يستعملوا البيبونج وينقعوا شعرهم تحت الشمس ويعيدوا التجربه 3 مرات بالاسبوع لحتى يفتحوا شعرهم شوي. بسنة 1909 يوجين شولر، هو فرنساوي مواليد فرنسا من أصول ألمانية، هو أول حدا اخترع تركيبة كيميائية اللي بتصبغ الشعر وبتغير له لونه. وقتها تأسست شركة اللوريال، وهي طبعا نمبر 1 بالعالم. ولبعد 40 سنة لحتى تأسست شركة شوارزكوف الألمانية، فصاروا هن هودي الشركتين أكثر منافسين بالعالم. طبعا لازم لحتى نفهم كيف الصبغة بتغير الشعر، لازم أول شيء نفهم الشعرة وشو هي تركيبتها وبنية الشعرة. طبعا الشعرة بتتألف من 3 طبقات. الطبقة الخارجية اسمها كيوتيكل، وهي بتكون مثل الحراشة في الصنوبر، وبتكون مسكرة على بعضها. هذه الطبقة الخارجية اللي هي الكيوتيكل هي اللي بيتم فيها إفراز الكيراتين اللي بيعطي صلابة الشعر. الطبقة الجوانية اللي من بعد الكيوتيكل هي الكورتكس، وبطبقة الكورتكس هي أكبر طبقة بالشعر. بهيدي الطبقة الوسطانية الكورتكس، هون بتتم عملية التلوين وتغيير لون الشعر، لأنه الميلانين موجود بهاي الطبقة. الطبقة الداخلية اسمها ميدولا، مش كل العالم عندهم اياها. الاشخاص اللي شعرهم اشقر وفاتح وناعم كتير بتكون هاي الطبقة مش موجودة وغايبة نهائيا. فاذا الكيوتيكل، الكورتكس والميدولا. في 4 أنواع من البيجمنتس موجودين بشكل طبيعي بقلب الشعر، هن الأحمر، الأسود، البني والأصفر. فالأشخاص اللي بيخلقوا بشكل طبيعي شعرهم أسود موجودين ال4 بيجمنتس بشعرهم. يعني الأشخاص اللي بيخلقوا شعرهم أسود في عندهم البيجمنتس، الريد بيجمنتس، البلاك بيجمنتس، واليلو بيجمنتس، والبراون بيجمنتس. ال4 بيجمنت أو الصبغات هودي الطبيعيين طبعا هن الميلانين، موجودين بشكل طبيعي بشعرهم. يعني طب اذا حدا كان خلقان شعره كستنائي متوسط مش فاتح، بتكون البلاك بيجمنتس بتكون اقل من غيرهم، اقل من الاشخاص اللي شعرهم اسود. بس ال3 بيجمنتس الموجودين التانيين اللي هن البني، الاحمر والاصفر. اذا كان حدا خلقان شعره كستنائي فاتح، البلاك بيجمنت ما بتكون موجوده بشعره، بيكون عنده الاحمر والبني والاصفر. الاشخاص اللي خلقانين شعرهم اشقر غامق بيكون البلاك بيجمنتس مش موجوده بشعرهم، والريد اولموست مش موجوده بشعرهم، بيكون عندهم بس 2 بيجمنتس، بيكون عندهم البراون واليلو. الاشخاص اللي خلقانين شعرهم اشقر فاتح، اول 3 بيجمنتس مش موجودين بشعرهم، يعني البلاك والريد والبراون مش موجودين بشعرهم، بيكونوا خلقانين وعندهم بشعرهم بس اليلو بيجمنتس. فهودي الاشخاص تفتيح شعرهم كتير سهل. لحتى نفهم وقتها بدنا نحط اي دواء تفتيح على الشعر، مثل نقول فرضا دواء الهايلايت، بس نحطه على الشعر فهو ريموفر للبيجمنت، يعني هو عم يسحب لنا الميلانين من قلب الشعر. كرمال هيك هالشي بيختلف من شخص لاخر حسب شو موجود ناتشرالي بقلب شعره من جوا. افرضوا عم نحط دواء هايلايت على شعر اسود، اذا بتنطروا 10 دقائق وبتفتحوا الفويل رح تشوفوا انه الشعر عم بيقلب على احمر. ليش؟ لانه اول شيء سحب لنا البلاك بيجمنتس من الشعره. اذا بتنطروا بعد 10 دقائق او ربع ساعه تانيين رح تشوفوا انه الشعر بلش يصير على نحاسه. ليش؟ لانه بلش يسحب الريد بيجمنتس. هن اذا بدنا نحسب ايهن اقوى بيجمنتس بالشعر، هن البلاك نمبر 1 هي اقوى بيجمنت وسحبها من الشعر كتير صعب. ثاني بيجمنت بالقوه هي بتجي الاحمر، الريد بيجمنتس. الثالثة هي البراون، واسهل شيء واخف شيء انه نسحبها من الشعر هي اليالو. فاذا بننطر ربع ساعة او 20 دقيقة تانيين بنشوف الشعر عم يقلب على نحاسة، لانه بيكون دواء الهايلايت سحب لنا البلاك بيجمنتس والريد بيجمنتس من الشعر، فضل عنا البراون واليالو. اذا بننطر 10 دقائق تانيين بيكون البراون عم ينسحبوا من قلب الشعر وصار الشعر اشقر. واذا بننطر بعد شوي بصير الشعر اشقر فاتح. طبعا بدي انبهكم انه لازم يضل يلو بيجمنتس شوي بقلب الشعر، لانه اذا انسحبوا كل اليلو بيجمنتس من الشعر
هون بيكون الشعر تدمر نهائياً وتكسر وما لازم. حتى لو عم نعمل لون بلاتين في حدود لحتى نسحب البيجمنتس من قلب الشعر، ما فينا نسحب كل البيجمنت من قلب الشعرة، بدنا نحافظ على صحة الشعر، وهذا الشيء بيجي عند الكوافير مع الخبرة مع الوقت، بيعرف قديش بده يسحب بيجمنت من الشعر. الصبغة في منها أنواع، لحتى نميز شو الاختلاف بين الصبغات منبلش بالتمبوراري كولر اللي هو صبغة مؤقتة، مثل كأنكم بتفوتوا على محل بتشتروا سبراي بترشوه على الشعر غسلة غسلتين بيروح عن الشعر، وهي صبغة مؤقتة أبداً ما بتخترق الشعرة. بنرجع للنوع الثاني اللي هو سيماي بيرمننت كولر. هاي الصبغة رح شبه لكم جزيئات الصبغة بهيك، تخيلوا هالقد كبار وما بيخترقوا الشعرة، بيضلوا بيعلقوا على سطح الشعرة من برا، على الكيوتيكل من برا، ابدا ما بيخترقوا الشعرة. فهودي اللي بنقلن منا صبغة دائمة، يعني بعد فرضوا 10 غسلات او اللي هن بيروح عن الشعر. الديمي بيرمننت شوي اقوى من السيماي بيرمننت، بتخترق الشعرة وبتضلها بالكورتكس بس ما بتفوت كتير غميقة على قلب الكورتكس، يعني بتخترق شيء بسيط من قلب الكورتكس، وهيدي بتطول شوي أكتر من السيماي بيرمننت. موضوعنا اليوم هو البيرمننت كولر أو الصبغة الدائمة. بدنا نفهم كيف الصبغة الدائمة. طبعا الموليكيولز تبعها بيكونوا كتير أصغر من السيماي والديمي بيرمننت، بيكونوا الموليكيولز تبعها صغار وبيخترقوا الشعر وبفوتوا ديب على قلب الكورتكس. انا رح احاول اشرح لكم الصبغه الدائمه بطريقه مبسطه، يعني ما رح اقعد اعذبكم بتركيبات كيماويه صعبه ومعقده كتير، بدنا نحاول نفهمها بطريقه مبسطه. هيدا التيوب الصبغه موجود بقلبه شغلتين، اللي هو الصبغه الالوان، يعني جزيئات الصبغه الصناعيه synthetic pigments، منن صبغه طبيعيه، فهي synthetic pigments ومحطوط معها امونيا. الامونيا شو شغلتها؟ الامونيا هي مثل الفيهيكل، يعني كأنها ناقل، كيف تخيلوا عم بتحطوا شيء بالسياره وتبعتوه، يعني هي اللي بتفوتهم على قلب الشعره. الامونيا بتعمل شيء، هي طبعا ماده قلويه، بتعمل شيء انه وقتها نخلطها مع الاكسيدان طبعا بتخلي الكيوتيكلز على سطح الشعره مثل سوولن، يعني مثل كأنهم بينتفخوا وبيصيروا طرايا فبيفتحوا. انا بدي اشبه لكم الكيوتيكل بالصنوبر. هاي شعره الكيوتيكل تبعها مسكرين، فنحن كيف بدنا نخلي الصبغه تخترقها وتفوت على قلبها لجوا؟ الامونيا شغلتها بتعملها هيك، يعني بتكون هيك وبتصير هيك. الامونيا بتخلي هودي الكيوتيكلز ينتفخوا ويصيروا طرايا فبيفتحوا، وهون بصير هين انه الصبغه البيجمنتس يخترقوا هيدا الكيوتيكلز ويفوتوا على قلبها. فاذا هيدا الشيء اللي بتعمله الامونيا. الامونيا في مع جزيئات الصبغه اللي هن شو بنقول لهم كابلر. الكابلر هن 3 الوان، هن ازرق واخضر مصفر واحمر، ومنهم مشتقين كل الالوان، يعني اي تركيبه لون بدنا اياه، مثلا بني او اي لون مهوغني اي لون، هن نتيجه خلط هودي الالوان مع بعض، كلهم مشتقين الالوان من هودي الكابلر. فاذا الامونيا هي بتحمل هودي جزيئات الصبغه اللي هن الكابلر وبتفوتهم على قلب الصبغه لجوا. في عندنا الاكسيدان هو هيدروجين بيروكسيد. هيدا الهيدروجين بيروكسيد هو بيعمل بليتش للشعره، يعني هيدا عم يسحب لنا الميلانين من قلب الشعره، الميلانين المتواجد بشكل طبيعي. فرض الشعر كان اسود او بني فهو في ميلانين وفي ناتشورال بيجمنت. هيدا شغلته الهيدروجين بيروكسيد انه يسحب لنا قد ما في من الناتشورال ميلانين البيجمنت يعني الموجوده بقلب الشعره، بيسحب لنا اياها لبرا، والامونيا بتفوت السينثيتيك بيجمنت على قلب الشعره. طبعا هيدي كأنها محفوظه بقلب التيوب، ما بتتفاعل ولا بتعمل شيء طالما محفوظه. نحن ما مننا بحاجه انه نخلطها مع الهيدروجين بيروكسيد الا لوقت اللي بدنا نستعمل الصبغه. فاذا بعد ما خلطنا هالشغلتين مع بعض اللي هن الهيدروجين بيروكسيد والامونيا مع الكابلر وفاتوا على قلب الشعره، عملوا شغلتين، سحبوا لنا الميلانين من قلب الشعره وفوتوا الصبغه السينثيتيك بيجمنت. وطبعا هيدا الشيء بده جو او بيئه قلويه، يعني البي اتش تبع الشعره قبل ما تفوت الامونيا عليها بتكون 5 بتصير 10، بتصير لانه بحاجه لبيئه قلويه لحتى يتم هيدا التلوين.
وهودي السينثيتك بيجمنتس بفوتوا على قلب الكورتكس وبيعلقوا جوا، وبعد ما يفوتوا على جوا بيصيروا جزيئاتهم كبار، فبيعلقوا جوا وبصير من المستحيل انهم يخترقوا الكيوتيكل ويرجعوا يطلعوا برات الشعره. فاذا فاتوا على قلب الشعره وغيروا لنا لون الشعره بشكل دائم، وهيدا التغيير irreversible، يعني ما بيرجع مثل ما كان قبل ما نلون الشعره، ما بترجع لحالتها الطبيعيه. ولحتى نحن بعد ما يصير عمليه التلوين لازم هودي الكيوتيكلز اللي شايفينهم لازم يرجعوا يتسكروا ويصيروا هيك، لانه الامونيا كسرت لنا الكيراتين الموجود بالكيوتيكل لحتى يفتحوا الكيوتيكل عن بعض، فهيدا الشيء هو تقريبا يعني دامج، فلازم يرجع يتصلح. كيف بدنا نرجع الكيوتيكل مثل ما كانوا قبل التلوين؟ انا ليش بفضل صبغه الماجيريل؟ لانه فيها ماده، الماجيريل هي ايونين جي. ايونين جي انسل هن بيرجعوا بيركبوا لنا الكيراتين بالكيوتيكلز وبيرجعوا بيسكروا الشعره، لانه الكيوتيكلز اذا ما تسكروا الشعره رح تتعرض لكتير اجريشنز، الاكسجين الموجود بالهواء، الاكسجين الموجود بالمي، كله هيدا بينزع الشعره. والشعره اذا كانوا الكيوتيكلز تبعولها مفتوحين بتكون منا هيلثي او منا شعره صحيه. فكرمال هيك انا بفضل كتير الماجيريل، لانه موجوده فيها هيدي الماده الايونين جي اللي هي بترجع بتسكر الكيوتيكل بعد ما بيخلص عمليه التلوين. هلا بدنا نحكي شوي عن الالوان او الكتالوج تبع الماجيريل. في عنا اكثر من انواع، يعني جروبات من الالوان. مثلا في عنا الالوان الاساسيه اللي هن ما فيهم شيء بعد الفاصله، من الواحد ببلش الاسود للعشرة اللي هو اشقر فاتح، اشقر فاتح جدا، يعني لانه التسعه اشقر فاتح، العشرة الافتح منه very light blonde. من الواحد للعشرة هودي الالوان الاساسيه شو شغلتهم؟ شغلتهم يغطوا الابيض. فاذا عندنا وحده ما عندها شعر ابيض ما في داعي نستعمل ولا لون من الالوان الاساسيه، يعني هيدي تشارت من الواحد للعشرة مننا بحاجه لها. فرضا وحده شعرها مثلا بني غامق وبدها تعمله بني فاتح، ما بنستعمل ولا لون من الالوان الاساسيه، لانه هودي شغلتهم الاساسيه انه يغطوا الشعر الابيض. وفي عنا الالوان اللي هي الشيد او التون او الرفلة. هودي الالوان يعني الليفل بيختلف، مثلا الليفل هو 5 أو 6، بس الشيد او التون او الرفلة هو كل شيء بيجي بعد الفاصله. لنفرض مثلا في عنا 7.1، الرقم 1 بعد الفاصله هو بدل على اللون الرمادي. كل رقم من الارقام في له دلاله. الواحد بعد الفاصله هو رمادي، 2 بعد الفاصله هو iridescent او بيكون في شيء من الموف او البيربل، فاذا 2 هو بيقولوا له بالعربي متقزح، بالانجليزي بيقولوا له iridescent او بيكون بيجي شويه موف بقلبه منه كتير قوي، يعني بنفسجي بس خفيف. 3 هو جولدن او الذهبي، عم بحكي عن الارقام اللي بعد الفاصله. رقم 3 هو الموف او الذهبي. رقم 4 هو النحاسي او الكوبر او الكويفري. رقم 5 هو المهوغني او الاكاجو، مثل لون الخشب يعني. رقم 6 هو الاحمر. الرقم 8 بيكون هو الموكا او القهوه. هودي قليلين استعمالاتهم، اكثر شيء استعمالات من الواحد للستة. فاذا خلينا نفرض بعد الفاصله في عندنا مثلا رقم 8.1 هو اشقر فاتح رمادي. اذا صار 8.11 شو بصير؟ بصير عم نشدد على الواحد، يعني بدل الواحد صار 11 فصار هيدا رمادي عميق او انتنس بنقله، لانه مش واحد لحالة، صاروا 2 يعني 11. فاذا 8.1 هو اشقر فاتح رمادي، 8.11 هو اشقر فاتح رمادي عميق او انتنس. لنفرض في عنا رقم 8.31 او 7.31، شو بيكون؟ بيكون رمادي ذهبي، يعني اشقر فاتح رمادي ذهبي، بس يلي بيجي بعد الفاصلة اول بيكون اقوى، لانه 3 اجت قبل الواحد فهو الذهبي فيه اقوى من الرمادي. لو كان الواحد قبل 3، يعني لو كان 7.13 او 8.13 بيكون الرمادي اقوى من الذهبي، فاذا يلي بيجي دغري بعد الفاصله بيكون اقوى من اللون اللي بعده. لنفرض في عنا رقم 6.45، هو الستة هو الليفل تبعه اشقر غامق. الستة اشقر غامق فاصلة 45، الأربعة اجت قبل الخمسة، فاذا النحاسة فيه اقوى من المهوغني
أقوى من الأكاجو. ليش؟ لأنه 6.45. خلينا نفرض في عنا لون 8.34. 8 هو أشقر فاتح، 3 هي ذهبي، 4 هو نحاسي. فإذا أشقر فاتح نحاسي ذهبي، لا سوري ذهبي نحاسي. لو كانت 43 كان رح يكون نحاسي قبل الذهبي، لأنه نحاسي رح يكون أقوى. فإذا 8.43 بيكون نحاسي ذهبي، 8.34 بيكون الذهبي فيه أقوى من النحاسي، وبيكون طبعا الصفار فيه أخف. 4 هو بني، 2 هو iridescent أو موف شوي، 6 بيكون أحمر. فإذا 4.26 فهو بني موف شوي، الموف فيه أقوى من الأحمر. 5.52 الخمسة هو بني فاتح أو كستنائي فاتح. الخمسة بعد الفاصلة بتدل على المهوغني أو الأكاجو، 2 بدل على الموف، بس الأكاجو والمهوغني أقوى من الموف لأنه إجوا دغري بعد الفاصلة. لنشوف شو بدنا ناخد مثال بعد. 6.46 أو 6.46. ال6 هو أشقر غامق، 4 بعد الفاصلة هي نحاسة، ال6 هو أحمر. فإذا النحاسة في أقوى من الأحمر، يعني هو أشقر غامق نحاسي أحمر. مثال تاني، 5.32. الخمسة هو كستنائي فاتح، 3 هي ذهبي، 2 هو iridescent أو متقزح أو موف. فإذا هو كستنائي فاتح ذهبي متقزح. آخر مثال رح أعطيكم إياه، هيك هلأ فهمتوا كل رقم شو بدل. 7.44، 7 هو أشقر متوسط، 4 بعد الفاصلة هي نحاسة، والأربعة الثانية هي نحاسة. فإذا وقت عم نقول 44 يعني صار intense copper أو cuivré intense، يعني نحاسي عميق. فإذا أشقر متوسط نحاسي عميق. طبعا في قاعدة أساسية بالصبغة، هي أنه الصبغة ما بتفتح صبغة. يعني فرضوا نحن صبغنا الشعر لون بني غامق ورجعنا بدنا نصبغه بني فاتح أو أشقر، ما رح يفتح ولا شيء. يعني هالبرودكت اللي عم بتحطوه على الشعر كأنكم عم بتكبوه، ما رح يغير ولا ربع درجة من لون الشعرة، لأنه الهيدروجين بيروكسيد مع الأمونيا، مع حتى لو كان لون فاتح، ما رح يقدروا يسحبوا السينثيتك بيجمنت من قلب الشعرة. هن بيقدروا بس يسحبوا الميلانين الطبيعي اللي موجود بالشعر، بس ما بيقدروا يسحبوا السينثيتك بيجمنت. كرمال هيك القاعدة الأساسية بالصبغة، واللي أي حدا عم يتعلم تلوين الشعر أول شيء بيتعلم أنه الصبغة ما بتفتح صبغة. إذا صبغنا صبغة غامقة وبدنا نرجع نفتح، الشيء الوحيد اللي بفتح هو الهايلايت أو البليتش. هيدا الشيء الوحيد اللي بيعملنا ريموفر للبيجمنت. بدي أعطيكم كمان قاعدة تانية بالشعر. إذا كان عندنا مثلا شعر أسود، وهالشعر الأسود يعني الديامتر أو قطر الشعر سميك، منه شعر ناعم، شعر سميك، وبدنا نفتحه، لأنه كتير عالم ما بيعرفوا يتعاملوا مع الشعر العربي السميك واللي بيكون غامق. وقتا نيجي نفتحه دغري الريد بيجمنتس بتظهر عنا، لأنه وقتا نحط الصبغة الأمونيا مع الهيدروجين بيروكسيد أول شيء بيقدروا يسحبوه من الميلانين هو البلاك بيجمنتس، فبتظهر عنا الريد بيجمنتس. كرمال هيك كتير في بنات بيجربوا يفتحوا شعرهم وبيكون بدهم ألوان بنية رمادية، مثلا بني رمادي، وهن بيكون أصلا شعرهم أسود غامق. وقت يحطوا شي رمادي من الصبغة ما بيطلع لون الشعر رمادي، لأنه الريد بيجمنتس كتير بتظهر بقوة عند الشعر العربي. كرمال هيك بدنا نتحايل. فممكن أنا أعطيكم وصفتين أو تركيبتين تستعملوهم إذا أنتم بدكم لون طبيعي، البني ما يضرب على أصفر أو على أحمر. فرضا وحدة شعرها أسود بشكل طبيعي وبدها تفتحه لبني رمادي، ما رح يطلع كتير رمادي، بس ممكن تحط 7.11 مخلوطة مع 6.11، هودي الرقمين مع بعض. إذا بدها إياه شوي أفتح تحط 7.11 على الحل، أو 7.11 و8.11. أنا ما بنصحكم أبداً تطلعوا فوق هالرقمين، يعني ما تطلعوا فوق ال 7.11 و8 على 11، أو ماكسيموم إذا بدكم تفتحوا 8.11 لحاله. بس إذا بتطلع على 9.11 رح يطلع الشعر أصفر وأورنج شوي، ما رح يطلع رمادي. رح تقولوا ليش؟ ما نحن على الكتالوج شفنا مكتوب عليه
رمادي عميق. ليش وقت حطيناه على الشعر ما طلع هيك؟ لأنه الشعر العربي فيه ريد بيجمنتس كتير، في صبغات حمر بقلبه كتير قوية بتظهر بالتفتيح. كرمال هيك نصيحة لكم 8.11 أو 7.11 هن أعلى رقمين بتوصلوا له إذا كان عم بتفتحوا شعر غامق لفاتح وما بدكم يضرب على أصفر أو على أحمر. إذا كان الست في عندها شعر أبيض لنفرض 40% أو 50%، بدها تخلط لون من الألوان الأساسية مع ال 7.11 أو 8.11 اللي هو 7 أو 8، يعني بتصير بدها تخلط السبعة مع ال 7.11، 8 مع 8.11. ما رح تحط لون رفلي لحاله، بدها تخلط لون أساسي مع لون شيد أو رفلي. لنفرض في عنا ست شعرها أبيض، عنا 60 أو 70%. طبعا بدي أقول لكم شي، الشعر الشايب أو الأبيض هو ما في ولا بيجمنت، كل البيجمنتس رايحة من قلبه، الميلانين كله رايح من قلبه، يعني ما في زيرو بيجمنت. فأي شيء بتحطوه على الشعر الأبيض بتحصلوا على اللون اللي بدكم إياه وتلوينه أسهل. بس لازم دايما تتذكروا انه الشعر الابيض بيميل للرمادة اكتر. يعني فرضا ست شعرها ابيض او عندها 50% من الشعر الشايب وبدها لون اشقر طبيعي، اذا بتحطوا شي 1 رح يطلع شعرها كتير رمادي. اذا بتحطوا شي 31 اللي هو ذهب رمادي، الرمادي رح يغلب على الذهبي، مع انه الذهبي جاي بعد الفاصلة قبل 31، يعني ذهب رمادي. ليش؟ لانه الشعر البيضة بتميل للرمادي اكتر، فرح يغلب الرمادي على الذهبي. فأنا بنصحكم إذا بهيك حالة مثلا حطوا 8 و7.31 مع شوي 6.45، لأنه هيدا بدفي اللون، ما بيطلع أحمر أبدا بس ما بيطلع كمان رمادي. فإن شاء الله يكون فدتكم بهودي التركيبتين أو 3. طبعا هيدا الشيء مش هيدا مجرد مدخل لصبغات الشعر، هو بحر كتير كبير، الواحد كتير بده سنين من الخبرة لحتى يعرف يخلط الصبغات مع بعض. بس هيدا مجرد يعني مقدمة لحتى تفهم الصبغات وكيف تشتغل على الشعر. هيدا الفيديو عملته بناء على طلب عمار من سوريا، لأنه هو بالمستقبل رح يطلع كولوريست وعم بيتعلم تلوين الشعر. بالاخر بقول لكم ان شاء الله اكون فدتكم بهودي المعلومات. ما تنسوا تعملوا لايك شير سبسكرايب، تفعلوا زر التنبيهات لحتى يوصلكم كل جديد، وانا بشوفكم بفيديو جديد. الله معكم.